التمر بريستيج بطريقة سهلة صحية واقتصاديه. هي الوصفة اللي غادي نشارك معكم اليوم. كيجي vraiment زوين، الشكل ديالو زوين، لا سوا لرمضان سوا الاستقبالات ديالكم الضياف او المناسبات بحال العراسات او غيرها. والطريقة ديالو سهلة و même temps اقتصاديه، يعني اي واحد ممكن يجربو. عندي هنايا la pâte ديال التمر، عندي كيلو. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش هذه راه كتباع هنا، كتباع partout. فيها 100% تمر، ما فيها حتى شي حاجة زايده. المهم بالنسبة للناس اللي ما عندهمش، غادي تجيبوا التمر. غير هو التمر غادي يكون شوية داك التمر اللي كيكون معلك، اللي كيكون رطب، بحال مثلا السكري اولا مثلا شي تمر اخر اللي كيكون رطب، ما يكونش داك التمر اللي كيكون قاصح. كتجيبوه وكطحنوه مزيان. سميتو ديالكم في الطحانه، اي طحانه عندكم، اولا ديروا غير في داك اللي سميتو ديال ال mixeur. طحنوه، زيدوا ليه واحد شوية ديال المزهر، ماشي بزاف، ما تزيدوش ليه بزاف ديال المزهر، وما طيبوش التمر. ما خصوش يطيب، حيت الا مشى طاب التمر دغيا كيخسر. الا مشيتو قلتو مثلا غنفورو ولا غادي نسلقو، دغيا غادي يخسر، حيت الا مشيتو طيبتو خصكم ديك la processus ديال الطياب خاصها تكون كاملة بحال غادي تعسل، فهمتوا؟ يعني مهم الا مشيتو تطيبتوه غير هكا فورتوه راه دغيا كيخسر من بعد، خاصو ما يبقاش بزاف. كيف قلت لكم، جيبوه طحنوه، التمر يكون معلك، طحنوه مزيان، زيدوا ليه واحد شوية ديال المزهر وزيدوا ليه شوية ديال الزبده، شوية واحد معلقه ديال الزبدة وواحد جوج معالق مثلا ثلاثة ديال المزهر، وطحنوه. طحنوه بشوية بشويه، راه كيتطحن ما كيطرى ليه حتى شي حاجه. هذه راه c'est une pâte ديال التمر اللي 100% تمر. هنا كتزيدوا، انا هنا ديروا اي praliné، soit praliné ديال الكاوكاو soit praliné ديال اللوز، ديروا الكركاع. عرفتوا الكركاع كيفاش كيجي؟ انا كون ما كانش عندي ولدي فيه الحساسية ديال الكركاع، المهم الناس اللي عندهم الحساسية راه عارفين، الله يستر، يقدر واحد يموت غير بشي حاجة بحال هكا، فردوا البال. الناس اللي كيفرقوا الحلاوي، كيعطيو الماكلة لشي حد، كيبيعوا، راه الناس اللي عندهم حساسية ديال الكركاع ديال الكاوكاو داكشي راه كتقدر الله يستر تادي لشي حاجة خايبة. كيف قلت لكم، ديروا ال praliné. بالنسبة لل praliné راني حاطه لكم بالتفصيل الممل فيديو كامل كيفاش تصوبوه. الا ما بغيتوش تصوبوه راه ساهل، راه كيتصوب في 5 دقائق. ما بغيتوش تصوبوه، ديروا اللوز اولا كاوكاو اولا شي حاجة اخرى اللي مطحونه مزيان. يعني عندكم بحال قلتو هنايا كيلو، هنا كديروا 250 غرام، كطحنوه مزيان، ما كنزيدوش لا سكر لا حتى شي حاجه. غادي نزيد شوية ديال الزهر، تقريبا جوج ساشيات ديال الزهر، هذا زهر البرتقال، وغادي نزيد معلقه كبيرة ديال الزبده. هادشي كله غادي صافي غنزيد هذيك la pâte ديال التمر. كيف قلت لكم، عركوه نتوما بيديكم الا ما بغيتوش تستخدموا الروبو بحال هكا. غادي نزيد هاد ال praliné هذا، هادشي غير غادي نحركو، ماشي غادي نخليه سميتو حريره، غير غادي تعجن هكا صافي وغادي يكون واجد. هنا غادي نزيد معلقه كبيرة ديال الزبدة، وغادي ندير هاد les sachets هادو ديال الزهر. صافي وغادي نطحن هادشي كامل ونرجع لكم. البنات خاصنا اول حاجة غادي نهز هكا ال chocolat noir وندير له واحد النقيطه ديال الزيت، وغادي نديرو يذوب. غادي نديرو يذوب هكا ديرو في bain-marie. انا كنديرو غير في micro-ondes، كنديرو في mode décongélation، يعني ملي كديكونجليو هذاك le mode اللي كديكونجليو به هو باش كديرو يذوب لكم الشوكولاط ما كيتحرقش، كيجي ساهل احسن من ال bain-marie. هنا غادي نحتاجو التمر، راني وريتكم كيفاش كنصوبوه، واللوز. بالنسبة للوز ممكن ديروه في بلاصة اللوز الكركاع كيجي غزال، ممكن ديروا pistache، ممكن ديروا كاوكاو، ممكن ديروا les noisettes، ممكن كاع الا بغيتو مثلا دقدقوا هاد اللوز اولا الكركاع ولا هادو تخلطوه directement مع العجينة يبقى شوية غليظ وديروا به الدور ديالكم اللي عجبكم. صافي دابا غادي نجيب كويره بحال هكا ديال التمر، غادي ندير في وسط منها لوزه بحال هكا، التمر ما يكونش بزاف. صافي ونديرها هنايا. حتى بالكركاع كتجي رائعة، كتجي بنينه، كيتواتى التمر مع الكركاع. فيها جوج حتى صغيرة. دهنوا يديكم بالزيت الا بغيتو هاد la pâte هادي تاع التمر ما تلصقش ليكم، لان التمر راه déjà فيه ديك معلقه الزبدة كيطلق ليدام ديالو، ما كاينلاش. صافي وغادي نكملو هكا حتى كنكملو داك التمر كامل اللي عندنا. صافي دابا ها هو الشوكولا. ممكن الا بغيتو ديروه بطريقة سهلة دخلوا هاد les boulettes هادو ال congélation حتى يجمدوا، عاد خشيوهم غير بال cure-dent غادي تجيكم سهل. mais انا غادي نديرهم غير هكا بطريقة عشوائية. المهم الناس اللي كيبغيو خدمة نقية ديروهم في ال congélateur راه كيكونوا حسن وكيجيوكم ساهلين. انا غادي ندير لهم غير هكا وغادي نحطهم ونخليهم يبردوا. صافي هو الشوكولا راه من الاحسن هذا الشوكولا هذا خاصو يبرد شوية، ما ديروش هو سخون باش يشد فيهم، حيت الا درتو سخون راه ما غاديش يشد فيهم. هكا voilà ونكمل الشوكولا هذا كامل. صافي دابا غادي نبدا نزين، كل واحد يزين بداكشي اللي بغا. انا غادي نزين بهاد الطريقة هادي، نغطي شوية لانه au même temps هذه هي اللي غادي تخلي داكشي اللي غادي ندير من الفوق غادي يشد، يعني ضروري من هاد القضية. غادي نجيب chocolat blanc. وهنا غادي نجيب هاد الكريمة ديال ال pistache. هنا التزيين هذا غادي ليه اللوز بحال هكا، ديروا نتوما اللي عندكم توفر في الدار، كاوكاو، اللوز، ال pistache، الكركاع، اي حاجة. صافي هذا غادي ندير ليه شوية ديال ال pistache بحال هكا. انا نحتاج منكم شي حاجة قليله، راه vraiment ماشي شي quantité اللي كبيرة. نتوما شفتوا هادي ديال ال pistache غادي نزينها غير هكا بوريدات الورد العادي. façon هذا راه comestible بحال هكا. صراحة même هادو ديال ال pistache غادي نزيد فيهم شوية ديال الورد هكا، غير شوية ماشي بزاف. هكا صافي. ها هو. كملتو كامل. دابا غادي نخليه حتى يبرد وغادي نقدمو في شي طبيسيل يكون زوين.